والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. الفقرة العاشرة ديال الدرس ديالنا pour comprendre la continuité de la composée de deux fonctions. أولا montrer que g de x égale à cosinus x au carré plus 7x et continue sur R. Deuxièmement, soit f une fonction continue et positive sur un intervalle et montrer que la racine de f. Donc هنايا هاد لابارتي هادي هي تذكير نذكروا اش كنا كنعرفوا حنايا. ثاني عطاوني f ل x égale à cosinus x وعطاوني g ل x égale à x au carré plus 7x. قبل اشنو كنا كنقولوا في العمليات لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون كونتيني؟ قلنا اف اون جي كونتيني جي اون اف راه كونتيني بكل بساطه. لي زوبيراسيون جي اف سور جي راه كونتيني و اف فوا جي راه كونتيني لامدا فوا اف راه كونتيني. فوالا عندك لا سوم دو دو فونكسيون سي اف كونتيني اي جي كونتيني لا سوم ديالهم راه كونتيني. حل الهدف ديالنا هنايا هو تعرف بان الا كانت اف كونتيني جي كونتيني راه جي غون اف راه كونتيني وتعرف تحسب جي غون اف. بيان الا بغيت نحسب اف غون جي هي شنو؟ هي اف ديال جي لي اكس ايكالا اف ديال من جي لي اكس هي شحال؟ هي اكس او كاري بلس 7 اكس. هنا اش غنجي ندير؟ فين هي اف؟ يعني الصوره اللي غنحسب ديال من اف فين هي اف؟ هي هادي. دونك اف دو 1 هي كوسينيس 1 اف دو 2 هي كوسينيس 2 اف نجمه هي كوسينيس نجمه اف ديال اكس او كاري بلس 7 اكس هي كوسينيس اكس او كاري بلس 7 اكس هي كوسينيس اكس او كاري بلس 7 اكس بكل بساطه. دونك عندنا هذه فونكسيون كونتينيو سور ار جي اون فونكسيون كونتينيو سور ار. علاش هي فونكسيون ديال الكوسينيس كنا كنعرفوا رسموها كاع ياك الى عقلتو. وهذه فونكسيون هذه دو سكوند دوغري يعني غتكون بارابول كونتينيو سور ار. دونك هذه كونتينيو وهذه كونتينيو لا كومبوزي دو دو فونكسيون اي كونتينيو. سي اف اي كونتينيو لا فونكسيون كومبوزي ديالهم اي كونتينيو. فهم باش تفهموا هذه مزيان. الا بغيت نقول لكم اف غون اف ياك اش غتجي دير؟ اف ديال اف لي اكس اش غتساوي؟ دونك اف لي اكس شحال؟ هي كوسينيس اكس اف ديال كوسينيس اكس. يعني اش غندير؟ غنمشي لاف ديالي ها هي اشنو اف ديال واحد؟ هي كوس واحد. اف ديال نجمه هي كوس نجمه. اف ديال كوس اكس هي كوس ديال كوس اكس تعطينا هي كوسينيس ديال كوسينيس اكس. فهم؟ دونك لا فونكسيون كومبوزي ساهل باش نعرف يعني فين ما تبان ليا داله وسط داله كنستعمل الخاصيه ديال لي فونكسيون كومبوزي باش نبين ان كونتينيو. هذه كونتينيو سور ار و جي كونتينيو سور ار اف. دونك اف غون جي اي كونتينيو سور ار. هاد الخاصيه خاصكم تولي عندكم مهضومه خدمناها شحال من مره في القسم. فوالا اش غنقول؟ وهذه continue sur R car c'est une fonction polynomiale
Voilà. Donc, il y a des polynômes de second degré à continu sur R. Donc, f rond G est continu sur R. Tel que f égale à cosinus x, f de x égale à cosinus x, et g de x égale à x au carré plus 7x. بكل بساطة ثانيا شنو نقول لك؟ سواء f une fonction continue positive. fonction positive. فوالا الفونكسيون بوزيتيف المعنى ديالها باش نتفاهموا، يعني ملي غتجي نرسمها غتكون باش خديت هاد لا فونكسيون هادي اكس او كاري، ياك عقلتوا عليها؟ هادي واش فونكسيون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ فونكسيون بوزيتيف لان توجد فوق محور الافاصيل. باش ناخذ فونكسيون اخرى، ناخذ هادي هي ا اكس اس 3. هادي واش فونكسيون بوزيتيف؟ فين بوزيتيف؟ من صفر حتى بليس لانفيني فوق محور الافاصيل، من موان لانفيني حتى صفر تحت محور الافاصيل نيجاتيف. دونك بوزيتيف و نيجاتيف، هادي هي المعنى ديال بوزيتيف. علاش بغاو هما يديروا بوزيتيف؟ باش نقدروا نديروا وسط الجذر، كنديروا جذر ديال شي حاجه بوزيتيف. داكشي هو قال لك هنا جذر اف. هاي فوالا. هنا شنو غنستعمل؟ بكل بساطه نستعمل مركب دالتين. اش غنقول؟ قلنا اف دو اي ضمن اي، يعني باش ندير مركب دالتين خاص يكون اف دو اي ضمن اي. فوالا. كار علاش ضمن اي؟ كار اف اي بوزيتيف، دونك فين كتنتمي لمجال صفر بليس لانفيني. فوالا ديال اكس، دونك واش سميتها اف لي اكس ياك، وغنوضعوا واحد لا فونكسيون اخرى نسميوها لكل اكس جذر مربع اكس. الا بغينا نديرو كومبوزي ديال هاد الجوج اش يعطينا؟ نسميو هاد لا فونكسيون ديالي اف ونسميوها لي جي ياك. دونك اف اون جي جيرون اف اش غتساوي؟ هي جي ديال اف لي اكس. دونك شنو هي الجي ديال اف لي اكس؟ غنمشي للجي. الجي مثلا الصوره ديال الواحد، جي ديال الواحد هي جذر واحد، جي ديال جوج هي جذر جوج، جي ديال نجمه هي جذر نجمه، جي ديال اف لي اكس هي جذر اف لي اكس. هي غادي نوضع اف دو اكس. فوالا. دونك عندنا دي كونتيني sur l'intervalle 0 plus l'infini، هادي كونتيني sur l'intervalle 0 plus l'infini. جيرون اف غتكون كونتيني لانها لا كومبوزي دو لا فونكسيون جي اي اف. هادي كونتيني وهادي هي كونتيني. هادي كونتيني بوزيتيف وهادي حتى هي كونتيني بوزيتيف. كعرف راسنا فونكسيون بوزيتيف اللي توجد فوق لاكس دي زابسيس. فون دونك finalement gérons f et continue sur 0 plus l'infini. علاش؟ tel que g le x شنو قلنا كتساوي قاسم y إيكال اف لي اكس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله المستعان.